هموم الحياة جبال ثقال، ولكن بذكرك همي يزول. فعند الحديث عن المصطفى لساني وثغري صفي جميل، لساني وثغري صفي جميل. إذا أسود وجهي بليل الذنوب، فعند اتباعك طرفي كحيل. وإن خار جسمي بدنيا السرى، وأحسست أني أريد الرحيل، وأحسست أني أريد الرحيل. تصبرت أن بصدق المتاب سننسى جراحا برؤيا الرسول. فمن نهجك الحق تزهو الحياة، وتشفى لعمري سقام الجهول.